السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الكهف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سنين عددا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. في الكهف سنين عددا. سنين عددا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. في الكهف سنين عددا. سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. أي الحزبين. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. أي الحزبين. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
أي الحزبين ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.